السلام عليكم خوتي وخواتاتي. والله العظيم ولا الواحد اللي لا ربى شي قطيطه ولا كليب ولا شي حيوان في الدار راه بحال اللي ربى بنادم. يعني خاصك تخمم له فين غادي ينعس وفين غادي اش غادي ياكل اش غادي يشرب. لا خرجتي تبقى تخمم فيه واش عنده ماكلته ولا تسالات له. وإلا مشينا تسافرنا ايوا هذه كاع ما فكرنا فيها بصراحة. مهم اليوم صبحت على الماكلة ديالها تسالات لها، خرجت بالزمني. انا فيا ما نعطيها الماكلة ديالنا ولا شي حاجة اللي كناكلوها حنايا، ولكن قال لك راه تمرض ويبقى يطيح لها هذاك الشعر، وانا هذه ما نبغيهاش طرا، لان الا بدا يطيح لها هذاك الزغب ديالها انا عندي حساسية منه. الا داك الحساسية شدتني ديال القطة راه صافي راه غنحيد عليا القطة، يا اما بقيت كنفكر الا شدتني الحساسية نمشيو نقطعوا لها شعرها نحسنوه لها، وكنخمم انا نحسنو لها راسي. ولكن بنتي قالت لي لا راه خصك تمشي تضربيها تجرحيها ولا هذا، خصك تديها للبيض لهذوك اللي كيحسنوا الزغب للقطوط ولا الكلاب، الكوافور ديالهم يعني. اول مرة يا انا نسمع باللي هذا فاش جيت لهنايا كيديروا كاين كوافور ديال الحيوانات. بقيت كنخمم قلت الا ما لقيت خدمة انا نيت coiffeur coiffeur نقلبها للحيوانات، علاش لا؟ ما بعدا اسهل واحد يحطهم يجلسهم ويبدا يحسن ليهم. على كل حال ما نطولش عليكم اخوتي وخواتاتي. جيت لهذا المحل هذا Rusta باش نشري منه الماكلة. سمعت كيبيعوا ديك الباكيه الكبيرة بثمن مناسب ديال الماكلة للقطه. ايوا وقلت راه نضرب دويره ونشوف هاد الحويجات اللي عندهم. لقيت هاد الزريبيات اللي كتشوفوا فيهم تيرطيطبين زوينين، هادو فنين كيديروا ديال المبرة، كيديروا غير 400 كرونه وكبيبرين، راه جايين تقريبا حتى 2 مترو. والالوان هادو شوف هذا 1200، ولا جيتي تشوف راه غير الغلظ اللي زايد فيها، ما راه الفوق داك المبرة ديالها راه بحال بحال. وهادو عندهم ريدوات حتى هما رخاص، يعني اللي بغى يجي لهنايا يتقدى له الريدوات في هاد الوقيته هادي كيكونوا دايرين فيهم تخفيضات، لا هما لا المخدات. وهاد الغطيوات هادو اللي كيترماو على ال fauteuil على الصوفا، هنايا في السويد ال fauteuil هو الصوفا، الا قلت انا الصوفا راه هي ال fauteuil، كيرميوهم على الصوفا في الجنيب باش حتى الا في العشية الواحد كيكون جالس كيتفرج في التلفازه كيبغي يتغطى شوية على البرد. كي كتشوفوا هادو كاع ديال الحديقة، كاع المواد الحديقة موجود عندهم هنايا، الورود ديال الورود والزهور، شي كلشي على قبل لالا لونا. انا غادي نسميها لالا لونا، هذيك ما ماشي لونا، لالا لونا القطيطه ديالي لالا لونا. غاديين على قبالها ضاربين الطرقان باش نشريو لها ماكلتها، وكندورو ونشوفو ونسرب وكنزرب نيت في نفس الوقت. الطبيصلات عجبوني مذهبين، انا كيعجبني داك الذهبي، كاع داكشي اللي مذهب كيعجبني، كيجلب ليا النظر ديالي. ها هما واحد les vases تا هما 100 كرونه، هادو 99 100 كرونه les vases ذهبيين عجبوني. اللي بغا يديرهم يدير فيهم شي وريده يحط حداهم شي شميعه يجي ديكور زوين فوق الطبلة. هاد الكيسان هادو ديال le vin دايرينهم ديال le vin، ولكن انا كازا كنقول الا شريتهم 100 كرونه ربعه، الا شريتهم راه نشربوا فيهم حتى العصير، ماشي ضروري غير le vin. زويونين غليظين ماشي رقاق من دوك اللي كيتهرسوا دغيا، شوية غليظين. هادو الميكات. حنا وصلنا دابا لبلاصه ديال الحيوانات. هادوك الميكات ديال حاشاكم ديال اللي كيخرجوا الخروج الفضلات ديالهم، ملي الكلاب كيديروهم على برا خصك تجمعيهم، ممنوع تخلي الفضلات ديال الكلاب في الزنقة، تخرجي تسرحي بهم وتجمعي من موراك. هذه هي الباكيه الكبيرة فيها 48 كدير 199. كبيرة زوينة فيها 48 pièce ديال الماكلة وفيها المذاقات كلهم. باش عجبتني تمتع مع راساتها، ما عجبتهاش هادي تاكل هادي. فيها الانواع والاشكال ديال المذاقات، ها الحوت، ها البيبي، ها الدجاج، ها اللحم، يعني مشكلة. نشوفها واش غنديها ولا نشوف الا كاين شي حاجة مرخص. ما كاين مرخص اودي. المهم هذيك راه دواز ليها، دوز لها حتى جوج سيمانات، ويعني قطتنا باقا صغيرة. شو الماكلة ديال الكلاب شحال كبيرة وغاليه. هذاك الحلوة ديالهم عاوتاني اللي عنده الكلاب حسن عوانو، ها كيطيح عليك بزباله د الفلوس، عاد تزيد لك الحويجات ديالو. هذه فوطه ديال الكليبات منين تدوشي لهم. شوفوا ليا التريكو هذا د الكليبات شحال صغيور وزوين، والصوفه مخدوم على حقه وطريقه. الشامبوان وال démêleur هاد السيله هادي اللي باغية نشريها لقطتي انا، ولكن كبيرة بزاف. ها اللباس ديال الكلب هذا ديال البرد، على الثلج وعلى الشتاء وخلاص. كاع les accessoires حاطينهم هنايا لهاد الكلاب ولا هاد القطوط. اللي بغى يضيع الفلوس راه موجود فين يضيعهم. انا والله العظيم راه غير منين كتاب وعطاوها cadeau لبنتي، ما راه ما نشريهاش انا. جاتها cadeau صاحبتها عطاتها لها. هذه نوعية اخرى ديال الماكلة كدير 179، ولكن راه ما فيها غير 44 paquet د الماكله. ايوا هذه الدولمه ديال القطيطه، الدولمه حنا صناهاش خرج لنا. اجي يا لونا، يا جي، الماكلة ديالك موجودة. ايوا بالصحة والراحة، اختاري ليا وتمتعي ليا وتفشي مع راساتك. يلا قولي، ها انتيا اختاري شنو بغيتي نعطيوك اليوم، تاكلي الدجاج ولا اللحم ولا. عرفتي خوتي خواتاتي، نقول لكم انا في وقت ما كنمشي لهذا المحل هذا شارهولمان، كنمشي هذا المحل هذا ديال العرب السوريين، عندهم هاد المعينات هادو ديال الكوزينة تي كيحمق عندهم داكشي، ودائما دايرين تخفيضات واثمنه عندهم مناسبة. هنايا بحال دابا هادو ها هما كتحطيهم فوق الطبيله، منها ديكور زويون ومنها ديري فيهم داكشي اللي كتحتاجي، سكاكير ولا تميرات ولا كاوكا ولا اللي بغيتي تحطيه فوق الطبلة هكا يكون موجود لا ليك ولا للضياف، يعني عادي. زائد هذيك الشبيكه راه دزت عليها، هذيك ديال les fruits. هادو خلاص العطريه عندهم زويونين على الاشكال والانواع، كيعجبوني هادو مربعين ما كياخذوش بلاصة بزاف كي كتشوفوا هنايا. كندور ونرجع لهادو مذهبين، انا والذهب ما نتفارق. هادي المدوره هادي ديال الشمع، كديري فيها شميعه ديال التسخان، كتسخني فيها، تقدري ماشي غير هذاك اتاي ولكن تقدري ديري فيها حتى طبيصيل الا بغيتي شي حاجة تبقى لك سخونة ما تبردلكش، تقدري تستعمليها حتى لهداك الشيء ملي كتخلي الماكلة سخونة. ولا الطاجين الا كنتي حطيتي الطاجين فوق الطبلة، منها ما تحرقش الطبلة ديالك ومنها ديري يبقى سخون. هذا هو البريريد ديالهم ديال اتاي، كتحطي فيه غير هذيك الخنيشه ديال ليبطون، داكشي عندهم ساهل ماهل. هادو سليلات ديال المعنات ولا ديال يا ربي الحلوة ولا ديال les gâteaux اللي بغيتي. هادو زوينين بزاف، هادو بحال هاد الشكل هذا cadeau زوين لشي عروسه، 800 كرونه ولا الا غادي عند شي حد يلاه شرا دار ولا تحول شي دار جديدة. حنايا فينا ديك القاعدة كنديو cadeau اول مرة ندخلو نزورو شي حد في دارو. ايوا وقلت خليني نتقاسم معكم هاد الديكورات هادو زوينين. وامسيه سعيدة للجميع.